السلام عليكم ورحمة الله. كنت وعدتكم فيديو عن نينجا وازاي انا لما جربتها عجبتني ولا لا. زي ما انتوا شايفين انا حبيت افتحها قدامكم. دوت البوكس بتاعها، هي فيها رف في النص يعني بتقدري تطبخي وجبتين مع بعض. وهي فيها 10 ماكينات او 10 اجهزة في جهاز واحد. طبعا يعني الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات يعني. بجد انا لما بشوف الحاجات دي بفتكر امهاتنا لما كانوا بيتعبوا ويفضلوا يطبخوا طول اليوم او يغسلوا. يعني سبحان الله، احنا ربنا ميسر لنا حياتنا في الأجهزة دي اللي بتوفر الوقت مع الحياة السريعة، والستات اللي يعني بتشتغل وبيتها وأولادها يعني. الحمد لله الحمد لله. فزي ما انتوا شايفين هي 10 في واحد، بيجي معاها الكتالوج بتاعها مع كتاب للوصفات اللي تقدري تعمليها فيها. وده الزرار اللي منه بتغيري إذا كنتي هتستعمليها اير فراير ولا هتستعمليها زي كوكر أو طبخ. وفي ادي التايمر وادي الزرار بتاع الحرارة. وهنا اهوت البرامج بتاعتها، الجريل والاير فراير والستيم. وفي هنا سبيدي ميلز وستيم اير فراير. ودلوقتي انا هفتحها معاكم اهوت اول مرة استعملها وافتحها قدامكم. زي ما انتوا شايفين هي بصراحة يعني غويطة جدا، وسعتها اعتقد كانت ساعتها مش فاكرة، تقريبا 9 أو 7 لتر. هنشوف دلوقتي مع بعض. دوت الرف اللي احنا بنطلعه وبتحطيه في النص ليه كده زي كليبسات في الأركان بتاعته بتقدر ان انتي تفتحيها. والرف ده بيكون في النص، تحطي حاجة تحتيه وحاجة فوقيه. فأيوة السعة بتاعتها اهي 5 لتر و7 من 10. فزي ما انتوا شايفين انا عملت فيها اهوت رز وفرخة مع بعض، بس ما كفتش ان انا لما حطيت الرف اللي في النص ده الفرخة كانت عالية قوي، وكانت يعني ملامسة للغطا فكانت هتتحرق. بصراحة زي ما انتوا شايفين الفرخة كانت يعني معقولة في السوى. لكن بالنسبة للرز بصراحة حسيت ان هو زي ما انتوا شايفين كده شاط. ما كانش يعني الرز زي ما انا بسويه على البوتاجاز. وده بصراحة لاني انا محطتش مية كفاية، لاني خفت ان هو يعجن. كنت اول مرة استعملها ومش عارفة بصراحة اظبط المية وكده. لكن في الكتالوج اللي جاي معاها او كتاب الوصفات اللي جاي معاها بيكتب لك بالظبط مقدار المية اللي تضيفيه. فانا بقيت كل شوية افتحها كده واقلب الرز وازود شوية مية وارجع احط الفرخة تاني. وزي ما انتوا شايفين اهوت بعد يعني تقريبا حوالي نص ساعة دي كانت النتيجة. الفرخة يعني بصراحة كانت كويسة واستوت وكل حاجة، لكن بصراحة الرز هو اللي باظ. وانا كنت كل شوية اشيك ان هي استوت حقيقي، مش مجرد متحروقة من فوق وخلاص. ف فالحقيقة أنا قعدت أقلب فيها زي ما انتوا شايفين وأعدلها من هنا وهنا. وبصراحة بيني وبينكم أنا ابتديت أشك في الموضوع. وتاني يوم الحقيقة أنا عملت فيها برضو لحمة ورز، وبرضو كانت تقريبا نفس الحكاية. ما حسيتش إن الحاجة استوت بسهولة وبسرعة زي ما أنا كنت عايزة، وما أخدتش وقت أقل من اللي بتاخده على البوتاجاز. ففي الآخر بصراحة أنا قررت إن أنا أرجعها. وده كان رأيي في نينجا سبيد. أتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو.